يرشون الملح على الحلبة لطرد الأرواح الشريرة، ثم يفتح المصارعون أرجلهم على مصراعيها ويدوسون على الأرض بقوة، وذلك لتخويف الشياطين التي قد تكون على المسرح، ثم يحدث الزلزال البشري. لن تستغرب وجود تقاليد كهذه في مصارعة السومو إن قلنا لك إنها رياضة تعود إلى طقوس الديانة الشينتو، ثم تحولت إلى رياضة قومية في اليابان، لكنها ما زالت تحتفظ ببعض التقاليد الغريبة. رياضة قد ترى فيها بعض العنف خلال النزال، لكن ما أن ينتهي حتى يتبادل الطرفين الاحترام. بهذه الصورة قد تعتقد أن مصارعي السومو يعيشون حياتهم الطبيعية، لكنهم في الحقيقة يعيشون في نظام حياتي صعب للغاية. يعيش مصارع السومو حياته في مكان واحد يتحكم فيه القادة الشيوخ بالرتب الأصغر، وكل رتبة تتحكم بالأصغر منها. يرى مصارع السومو أنفسهم خارجين عن القانون ولا يتبعون لسلطة خارجية. يأكل الواحد منهم يوميا أكثر من 7000 سعرة حرارية، ويمكن أن يصل وزن الواحد منهم لأكثر من 250 كيلوغرام، وتمنع النساء من المشاركة بهذه الرياضة. هذا ليس كل شيء، وإنما هناك الكثير لنخبرك عنه، فهيا نتعرف على أغرب طقوس السومو وعلى أول لاعب عربي يحصل على ترقية سومو. السومو رياضة الأحجام هو أسلوب مصارعة حيث الوزن والحجم والقوة لها أهمية قصوى، على الرغم من أن سرعة الهجوم وعنصر المفاجأة مفيد أيضا، لكن الهدف هو دفع الخصم خارج حلبة الدوهويو التي يبلغ قطرها حوالي 15 قدما، أو إجبار المنافس على لمس الأرض بأي جزء من جسده بخلاف باطن قدميه. كانت مصارعة السومو تحت رعاية الإمبراطور في عام 710 ميلادية، وبدأت تأخذ منحا احترافيا بعد عام 1600، وأصبح يطلق عليها الرياضة الوطنية اليابانية. في بدايتها كان النزال ينتهي بشكل وحشي، لكن تم تنقيحها ليصبح النصر فيها هو إجبار الخصم على الخروج من الحلبة. الرابح في البطولة يطلق عليه لقب يوكوزونا أو البطل الكبير، ويعتبر أكاشي شيكانو سوكي أول من نال هذا اللقب عام 1632. يطلق على مصارع السومو اسم ريكيشي أو السوموتوري، ويعتادون على تسريحة شعر موحدة اسمها تشون ماجي، كما يطلق على قطعة القماش التي تلتف حول قصر المصارع اسمها ماواشي، التي في حال فقدها المصارع خلال النزال فإنه يصبح عاريا وبالتالي يعد خاسرا. تتم تربية الشباب المختارين لهذه الرياضة في مكان مخصص يشرف عليه مصارع السومو القدامى، ويطلق عليه اسم أوياكاتا. يتم تغذية الشباب بنظام غذائي خاص، مما يؤدي إلى تكوين أجسام ضخمة. يأكل المصارعون وجبتين في اليوم، أما الوجبة المفضلة والمعتادة هي التشانكو نابا، وهي عبارة عن الكثير من الخضروات تطبخ مع اللحوم والأسماك، ويضاف إليها العديد من المذاقات. ويعتبر مذاق الزبدة المملحة هو المفضل لدى مصارعي السومو. يتناول المصارعون الطعام بالترتيب من الأعلى إلى الأقل رتبة، أي أن المتدربين يأكلون من الأطباق بعد أن ينتهي القادة. وتبلغ السعرات الحرارية التي يتناولونها يوميا أكثر من 7000 سعرة حرارية، لكنهم لا يصابون بأمراض السمنة أو القلب، الأمر الذي حير العلماء لعقود، حتى كشفت دراسة مؤخرا أن التمارين المكثفة التي يجرونها والتي تبدأ من 5:00 صباحا وتستمر ل5 ساعات تمنع تراكم الدهون الحشوية، وتعمل على زيادة هرمون يسمى أديبونيكتين الذي يقوم بدوره بمنع وصول السكريات والدهون إلى مجرى الدم. وغالبا ما يشكل أكل المصارعين المهنة التي سيعملون بها بعد التقاعد، حيث تقوم الغالبية منهم على فتح مطاعم خاصة بأكل السوموتوري. 82 حركة قتال. تطورت مصارعة السومو عبر العصور، فقد كانت في بدايتها عبارة عن تشابك بالأيادي واستعراض قوى، أما الآن فقد أصبحت أكثر احترافية ورسمية،
فقبل خوض أي نزال يقوم المصارعون برفع الرجل اليمنى ثم اليسرى ضمن وضعية منحنية للجسم، وهذا ما يعرف بعملية التحمية، ثم يقومون بتطهير حلبة النزال من خلال رمي الملح بداخلها. يبدأ النزال مع إشارة الحكم، ويقبل المصارعون النزال من خلال لمس أيديهم للأرض، ثم تبدأ المواجهة الجسدية، وينتهي النزال برمي المصارع للآخر إلى خارج الدائرة. تعتبر كل من الضخامة والوزن الثقيل أساس السومو، وقد سجل أعلى وزن لمصارع في التاريخ 285 كيلوغراما، لكن حتى ولو كان المصارع صغير الحجم يمكنه هزيمة خصمه من خلال إتقان 82 حركة قتال ما عدا الحركات الممنوعة كالركل في منطقة الصدر والبطن أو إمساك الشعر عمدا. تقام سنويا 6 بطولات كبرى تحت إشراف اتحاد السومو الياباني في منطقة ريوغوكو بطوكيو، وتستمر كل واحدة لمدة 15 يوما. ويعتبر المصري عبد الرحمن أحمد شعلان الملقب بأوسو ناراشي أو عاصفة الرمال الهوجاء أول لاعب محترف في العالم العربي وإفريقيا يحصل على ترقية إلى درجة جيوريو في عام 2012. الجانب المظلم والمخيف. يعيش المصارعون في أماكن مشتركة، ولكل مكان شيوخ وقادة يتمتعون بامتيازات كبيرة. فمثلا يقوم المتدربون الجدد بالطبخ والتنظيف، وهم مجبورون بتأدية كل ما يطلبه شيوخهم، حتى أصبح الأمر أشبه بالبلطجة، وبدأت الكثير من الفضائح تخرج إلى العلن. ففي عام 2007 توفي متدرب بعمر 17 بعد أن قام 3 مصارعين بتعليمات من أحد القادة بضربه بمضرب بيسبول، مما أدى إلى وفاته. حكم آنذاك على القائد بالسجن ل6 سنوات فقط بتهمة القتل غير العمد. وقبل أعوام تم إيقاف بطل السومو الكبير هارو مافوجي المعروف باسم يوكوزونا بعد أن هاجم مصارعا أصغر منه وكسر جمجمته. وتبلغ نسبة المصارعين الذين لا يتلقون أجرا حوالي 97%. يتم تحديد الراتب الأساسي حسب الرتبة، ويتراوح الراتب ما بين 1,000,000 إلى 3 ملايين ين شهريا. وهناك بعض المصارعين يصابون بارتجاج في المخ ويزورون التقارير حتى لا يتم إيقافهم عن اللعب. ولا يسمح لمصارعي السومو بقيادة السيارات، لأن جمعية السومو تعتقد أن الأمر صعبا عليهم. يعتبر مجتمع السومو نفسه معزولا عن السلطة الخارجية دون احترام للقانون. والعنف ليس الأمر الوحيد السيء، فهناك أيضا انتشار الفساد والتورط مع عالم الجريمة. ففي عام 2010 أوقفت الجمعية اليابانية 18 لاعبا بسبب تورطهم مع عصابة ياكوزا على المراهنات. ومن أغرب الأمور التي قد تسمعها عن السومو هو أن النساء ليسوا ممنوعات فقط من اللعب، وإنما لا يسمح لهن بالدخول إلى الحلبة لأي سبب كان. فقبل سنوات وبينما كان رئيس إحدى البلديات يلقي خطابا داخل إحدى الحلبات في ولاية كويوتو، انهار رئيس البلدية فسارعت ممرضتين لدخول الحلبة لمساعدته، مما عرضهما للتوبيخ والإساءة. بسبب التطور التكنولوجي وصعود شعبية الرياضات الأخرى، يواجه السومو اليوم خطر الابتعاد عنه، خاصة من فئة الشباب التي تتجه إلى الرياضات المتطورة، حتى أن الأسباب التي كانت تدفع المقاتلين للانضمام إلى السومو مثل الفقر والموت من الجوع لم تعد موجودة. برأيك، هل يمكن أن تكتب الأيام القادمة نهاية السومو، أم أن الثقافة اليابانية لا تتأثر كثيرا بالحداثة؟ وما رأيك بمصارعة السومو؟ وهل لديك الشغف لمشاهدة إحدى النزالات؟